تمطر لي اياها. عمر، هاك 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 هاك. هاي التمطيره عمي، هاي راح تصير ترند العراق، بكل مطعم لازم يجهز هيك اكله. عمر، هذا ثوم. وهذا الثوم. نضيف بصل شويه. البصل شويه، نضيف. عمر، اول ما يذبل شوية البصل عندنا، هاي نضيف الكريمه. كريمة الطبخ، خوطه صغيره. اول ما تبدا تفر الكريمه، هاي نضيف عليها المعكرونه. هسه شنو هو؟ عمور، ملح شويه. ملح شويه. فلفل. وهذا الفلفل الاسود. جبن موزاريلا. دير مطرها بالجبن. ما عنده برميزان مو ضروري، بس هو اطيب شيء وياها البرميزان. اهم مكون هو الدوريتوس. هسه تقليبه خفيفة بهذا القوام. عمور، با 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 با. شوفوا لي القوام مالته. الاكلة مو بالماعون. عمور، ما يحتاج ماعون، شنو ماعون؟ ها ها. تشوفون ترند الموسم. با با. هنا أنا تخليه تمطر لي اياها. عمر، هاك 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 هاك. هاي التمطيره عمي، هاي راح تصير ترند العراق، بكل مطعم لازم يجهز هيك اكله. ها عمور، شنو رايك؟ والله رهيبه، هاي لازم بكل مطعم يقدموها. الف عافية حبيبي. حتى بالبيت تعال. تونس وحدك. نانا، دا تشوفون الطعم؟ رهيبة والله، لازم تجربون هاي الاكله.